هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونون كلكم بخير، صحة وسلامة وعافية يا رب. ورجعت لكم فيديو جديد ويوم جديد من الايام البسيطة، يا رب ينال اعجابكم. وقبل ما ندخل على الفيديو نصلي على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. قبل كل شيء احب ارحب بكل المتابعين القدامى والجدد والكل، كل من انضم لقناتي من اي بلد من اي محافظة، اكلهم شرفتوني ونورتوني وفرحتوني، واهلا وسهلا بكم وكلكم على راسي وتنورون، احبكم كلش هواي. بديت اليوم وياكم بالريوق. هنا عندنا جبن عرب او جبن الغنم المالح، احنا نسميها جبن يتفور، يعني خليله مي فاير يموع يصير مثل جبن الموتزاريلا، كلش طيب هذا الجبن. واكيد المكدوس اللي سويته وياكم، يعني ما احكيكم على طعمه يجنن. وقليت باذنجان وسلقت بيض. احنا طبعا قلت لكم احنا شبه لاغين الريوق، بس اليوم العائلة كلها موجودة فرادة وريوق. هنا شاي، هذا شاي الحجي كلش طيب، تجي منه علب كبار وعلب صغار، يعني دبات كبيرة واكو دبة صغيرة، كلش طعمه طيب. فقلت لكم يعني احنا ما نسوي ريوق لاغينا، بس من يكون مثل زوجي موجود والولد لا يردوا ريوق لازم يتريقون، فسوينا ريوق. اليوم احنا قاعدين من وقت ما شاء الله، احنا يوميا نسخت، نقعد الظهر نتغدى العصر، هيجي شو بكيفنا. هسه راح تجي المدارس وراح تأدبنا خوش تأديبة، بعد ماكو نوم للظهر، بعد نصير مثل الدجاجات نذب روحنا من المغرب ننام، بعد ماكو سهر. طلع هاي الراحة والخدة والخدر كلها من عندنا. ومن بعد الريوق وتريقنا وسهمنا وسهمكم العافية. جينا فقرة المسواق هاي، قلت خل أصورها وياكم، يجوز تحبوها بنات، من يحب فقرة المسواق. هنا سوينا مخضر وفواكه وخبز حار، وهنا دجاج ذبح، هذا كيلوات، أنا كلش استفاد من صدر الدجاج، ولبن وخضرة وطرشي، وكله نعمة وخير، يعني خضروات وفواكه صيف تجنن ما شاء الله، وكله خير وبركة ونعمة، ربي يرزقنا ويرزق كل أمة محمد إن شاء الله. هنا بلشت، صفيت المسواق، خليت كلمة بمكانه وكلمة بالحافظة مالته. هسه راح أدخلها الثلاجة، وشنو نسوي من بعدها؟ ننظف البيت. طبعا أنا هنا ايد بالغدا وايد بالتنظيف. هنا بلشت غسلت البيت، طبعا غسلت البيت كله من الغرف لحد الطرمة، بس ما صورت وياكم لأن حتى لا يصير فيديو طويل عليكم، بس شنو حبيت اصور لكم لقطة صغيرة من كل شيء، واعتذر منكم هواي طولت عليكم، لأن قلت لكم بالفيديو السابق قلت لكم فلاونزا وبلاعيمي ماذيتني وما اقدر احكي وصوتي متغير، واكيد هسه انتم جاي تلاحظون هذا الشيء، صوتي متغير، صوتي مبحوح، فاعذروني بنات اذا هيك صوتي متغير وهاي، بس قلت ما يصير بعد اخرت عليهم لازم انزلهم فيديو. هنا انا اخذت لكم قلت لكم مسحت غسلت البيت ومسحته، وبنات اني ما يرتاح قلبي الا اغسل البيت، من امسحه مسح ما اعرف ما احسه ينظف، ما اعرف ليش، الا مسحه يلا الا غسله يلا ارتاح. فغسلته ورجعت مسحته ونشفته واخذت لكم لقطات سريعه هنا، ويعني مشيت على الكاونتر على البراد الثلاجه، هواي شغلات ما صورتها لكم حتى الفيديو لا يطول عليكم. وهنا انا غدايا كامل كنت مسوي دجاج وتبسي باذنجان وتمن، وتغدينا وعلينا وعليكم بالف عافيه. هنا عصرونيه قعدنا العصر، احنا ما نسوي عصريه بس قلت لكم يعني قاعدين على الواس ناخذ كعك وشاي وجوز، جوز احنا نحب ناكله شاي طيب. وخلصنا والحمد لله والشكر. هسه شنو بلشنا بالعشاء ويا حيرة العشاء. وهنا أنا أقول لهم يا بطوني أفكار شو أسوي عشاء، يقولوا لي كل من يقول لي بكيفك بكيفك، يابا قولوا لي لا حد يقول لي بكيفي، بكيفك بكيفك، ومن أسوي قالوا هذا نحبه وهذا ما نحبه، يابا مو قلتوا بكيفك. المهم قلت لهم هسه الكل أجمع على أن نسوي قص، قلت لهم قص قص سهلة، احنا عندنا قلت لكم صدور دجاج جايبين، فقلت لهم يلا سهلة، أنا أهم شي أكلة سريعة وما أوقف هواي بالمطبخ لأن الدنيا حارة، ولا هو شوية ما شاء الله يعني ألف الحمد لله والشكر. هالمرة ما جتنا هالصيف ما جتنا موجات حر قوية مثل كل سنة، ربي رحم بينا الحمد لله والشكر، والمولدات هم رحمت بينا هاي الشهرين مستمرة. الحمد لله وشكر ربي. يعني بالليل الجو بارد يكسر، فألف الحمد لله وشكر ربي. هنا تعرفون بعد الحبشكلات اللي نسويها، الخضرة، الزلاطة، الطرشي، هي المشهيات المقبلات مالت الأكل. وبنات اعطوني اني اطبخ اي شيء، ولا تقولوا لي سووا هاي الشغلات، لا تقولوا لي سوي خضرة وزلاطة وما ادري شنو، هاي السوالف كلش تتعبني واضوج من عندها. يعني احب اطبخ ولا اسوي هاي الشغلات، هاي الهوسة. حتى برمضان يعني ادوخ وقت الفطور من اسوي هاي الملاعيب، الزلاطة والطرشي والخضرة واللبن والعصير وهاي السوالف والتمر، يوه يعني شقد هي حلوة وأجواء حلوة وهاي، بس انسطر العصر بهاي النواعم الصغيرة. يعني قلت لكم اعطوني اطبخ كل شيء ولا هاي السوالف. ونظفت الخضرة ونقعتها والزلاطة كملتها. هنا خليت القص على النار، الدجاج يعني ما صورته انا نزلته وياكم بالقناة طريقة القص، ونزلتها أكثر من مرة، بس سويته هسه. خليت دجاج سويته هيك أصابع شرائح طويلة، وطبعا على السريع يعني لا متبل قبل يوم ولا شيء. هنا خليته وخليت له زيت وملح وثوم مهروس وماجي وشوية راشي. أنا بهذا اليوم ما كان عندي لا روبة، أنا القصة خلي لي مثلا خاشوقتين روبة، ولا كان عندي فلفل أسود، بس عادي كلش عادي يعني. لا تتقيدين، أي شيء عندك استخدمي. ما عندك فلفل أسود عادي استخدمي أي بهار ثاني، هم ينطي طعم ونكهة طيبة، وخاصة هاي البهارات يعني طعمها مو طبيعي، يعني هي والدجاج يصير يعني mix بيناتهم فشي. استخدمه للدجاج دائما اني هذا، وصار فترة ما جايبته ما عندي، بس لقيته بهذا المحل يمنا. يعني كلش والله فرحت من لقيته، يعني كلش محتاجته. والدجاج ويا الدجاج كلش طيب يصير، هي العلبة الحديد. وهنا أنا حضرنا والعشاء والحبشكلات كملت وخلصنا. قلت خليني اخذ لكم لقطة، واكيد يعني على هذا الجو والحر السفرة ما تحلى اذا مو اللبن البارد المنعش المجرش. تمام مثلي بنات، اللي يوصل هنا لا ينسانا من اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس على الكل حتى يوصلكم كل جديد عندي. بنات اللايك كلش يفرق ويانا، فبنات بلا امر عليكم اللايك اللايك لايك ما يخسر شي ترى. وهنا ورا العشاء بردنا على قلوبنا شوية برقي بارد وخلص يومنا. وهذا ثاني يوم قلنا خلينا ندلل نفسنا وجبنا ريوق كباب، قلنا ملينا من البيض والجبن والتقلا وهاي السوالف، اليوم نريد نغير. جبنا هاي كل واحد معهم كباب وتريقنا وسهمنا وسهمكم العافية. وبيومها ما سويت غدا ما صورت لكم لأن كان جاينا ثواب وتغدينا كلش متأخرين، فما سوينا عشاء وما صورت لكم. هاي لفات رحنا المجلس انعزمنا يمنا ووزعوا ثواب لفات ربي ينطيهم مرادهم. وختمنا يومنا باللي رحنا المحل سوينا كم شغلة وسوينا سهرة وقعدنا اني والجهال. ولهنا تتوقف كاميرتي ويخلص يومي، بس اكيد فيديوهاتنا ما تخلص. اشوفكم بفيديو جديد، انتظروني، اشوفكم على خير، باي باي.